في الحلقة اللي فاتت شفنا ازاي وفين الفرنسيين لقوا حجر رشيد، وشفنا ازاي تضافرت جهود العلماء من كل مكان في فك رموز اللغة المصرية القديمة. تتبعنا بالظبط رحلة الحجر من مكانه الأصلي واللي ما كانش في قلعة رشيد ولغاية مكانه الحالي في المتحف البريطاني. النهاردة هنحكي ازاي شامبليون نجح في حل رموز اللغة المصرية القديمة، وايه الفرق بين جهوده وجهود غيره من العلماء، وهل فعلا في ناس قبله توصلوا الى حل الرموز ديت وهو نقل عنهم. ده موضوعنا النهارده. بس الاول لو بتشوفنا عن طريق فيسبوك او يوتيوب تابع قناتنا وفعل التنبيهات علشان تبقى معانا دايما. انا طارق الشافعي وانت دلوقتي في ضيافة قناة وقال الراوي. في فرنسا وتحديدا في بلدة فيجياك جنوب غرب العاصمة الفرنسية، في عام 1890 اتولد شامبليون لأب متوسط الحال كان بيعمل في تجارة الكتب. بيحكوا عنه أثناء طفولته إن هو أظهر نبوغ لما كان أقل من 5 سنين. كانت والدته بتقرأ له فقرات من الإنجيل زي أي أم متدينة ما بتعمل مع ابنها. كان الطفل الصغير بيسمع منها الكلام ده مرة واحدة بس، وبعدين يبدأ في ترديد الآيات اللي سمعها من الذاكرة. لما والده شاف كده خاف عليه وقال لوالدته كفاية كده، بلاش تقري له تاني. فكان بيروح من وراهم ياخد الكتاب ويفتح الصفحة اللي كانت بتقرا له فيها، يطابق الحروف مع النص اللي هو كان حافظه. بالشكل ده علم نفسه كتير من الحروف الأبجدية قبل ما يتعلمها هو في المدرسة. لما والده بيعرف كده بيبعته على مدينة جرونوبل جنوب شرق فرنسا علشان يتعلم هناك في مدرسة ابتدائي وينشغل عن مواهبه الغريبة. وبعد ما الجيش الفرنسي بيرجع من حملته على مصر يجر أزيال الخيبة طبعا، واحد من علماء الفيزياء اللي كان مع الحملة كان اسمه جان بابتيست فوريه، بيروح يسكن في مدينة جرونوبل عام 1802. هناك بيقابل شامبليون وكان عمره حوالي 12 سنة. بعد ما اتناقش معاه مناقشة طويلة عرف منه ان وهو في سنه دي كان بيدرس لاتيني ويوناني قديم، بيعجب جدا بشخصيته. فرجوا على بعض القطع الأثرية اللي كان راجع بيها من مصر. شاف شامبليون القطع ديت وانبهر بيها جدا. سأله هل حد قدر يقرأ النصوص اللي عليها دي؟ فقال له فوريه مع الأسف لا. فقال شامبليون بثقة في يوم من الأيام أنا هقدر. طبعا فوريه بيبتسم إعجابا بالشاب الصغير. ولما رجع أخوه الكبير جاك جوزيف واللي كان جندي في الجيش الفرنسي كان معاه عدد من الدوريات العلمية بتاعت المجمع العلمي في مصر، راح لاخوه الصغير وقال له انا جبت لك معايا حاجه عارف ان انت هتحبها. ناول اخوه المجله وقال له اقرا كده. وكانت المجله بتتكلم عن حجر رشيد، بتعرض صور تفصيليه للنقوش اللي عليه، اللي اول ما شافها شامبليون وبالذات النصوص الديموتيقيه اللي كانت على الحجر افترض ان في علاقه بين اللغه دي واللغه الصيني، لانه شاف شبه كبير ما بينهم في الكتابه. بدأ يدور على حد يعلمه صيني، ولكن بعد فترة من الدراسة ملقاش أي علاقة بين اللغتين. رجع تاني للعالم فوريه عام 1806 علشان يطلب منه المساعدة. كلمه فوريه عن المحاولات القديمة لقراية اللغة المصرية، اداله كام دورية علمية منشور فيها مقالات مهمة لبعض العلماء اللي حاولوا قبله ان هو يقرأ نصوص الحجر. الفرق بقى بين واحد نجح فيما فشل فيه الآخرين وغيره من اللي فشلوا، ان اللي نجح ده استثمر جهوده في المليان، ما حرقش بنزين على الفاضي، ولما جه بدأ من حيث انتهى الآخرون. ده باختصار اللي عمله شامبليون. في الحلقة اللي فاتت اللي ما شافش الحلقة يتفرج عليها الأول من اللينك اللي فوق ده وبعدين يبدأ يكمل معانا. شفنا النتائج اللي وصل ليها العالم السويدي أوكربلاد وتوماس يانج الطبيب الإنجليزي. كل ده اطلع عليه شامبليون قبل ما يبدأ رحلته مع اللغة المصرية. عرف كمان شامبليون من العالم فوريه ان مصر ما زال فيها لغه مستخدمه في الكنائس في بعض اماكن وفي وجه قبلي اسمها اللغه القبطيه، وان اللغه دي طبقا لعديد من اراء العلماء اللي قبله في رابط ما بينها وما بين اللغه المصريه القديمه. فبدأ شامبليون يدور على حد يعلمه اللغه دي. في عام 1813 تعرف شامبليون على واحد مصري من اللي سافروا مع الحمله وهي راجعه لفرنسا، كان اسمه يوحنا شفتشي. كان بيخدم كأسيس في كنيسة سان روش في باريس، وللأسف المعلومات عنه في أي مكان قليلة جدا.
من هنا بدأ شامبليون طريقه مع اللغة القبطية، ابتدى يتعلم ويقرأ نصوص بيها كمان في نفس الوقت اللي ابتدى يقرأ فيه عن تاريخ مصر ويعرف أسماء الملوك الفراعنة من العهد القديم، لأنه ما كانش وقتها أي مصدر تاني يقدر يجيب منه معلومات غير كده. وعن طريق اخوه جاك جوزيف والعالم فوريه استطاع شامبليون ان هو يحصل على نسخة جبسية من حجر رشيد. بدأ يقرأ النص اليوناني اللي عليها واللي كانت ترجمته معروفة وقتها. عد شامبليون 468 كلمة في النص اليوناني مقابل 1469 رمز في النص الهيروغليفي، وزي غيره استنتج ان اسماء الملوك والآلهة اللي كانت مذكورة نطقها واحد في النصوص الثلاثة. كمان اداله العالم فوريه صورة لمسلة من معبد فيلة كان مكتوب عليها خرطوشة باسم الملكة كليوباترا. كمان هو عنده خرطوشة تانية فيها اسم بطليموس توصل للنطق بتاعها العلماء اوكربلاد وتوماس يانج. وعن طريق الحروف المشتركة بين الاسمين ابتدى يطلع بعض الدلالات الصوتية للحروف. بدأ شامبليون يستنتج الدلالة الصوتية لبعض العلامات من أسمائها باللغة القبطية. مثلا علامة النسر دي لاحظ تكرارها مرتين في كلمة كليوباترا مطرح حرف الألف. النسر باللغة القبطية يعني أخم. أما بقى علامة الفم دي في الخرطوشة واللي كان لها دلالة صوتية آر، هو يعرف إن فم باللغة القبطي يعني رو. نفس الشيء علامة الأسد واللي لها دلالة صوتية ال. كمان رسمة السلة أو القفة دي اللي لها دلالة صوتية كي. الحاجات دي ساعدته فيها معرفته السابقة باللغة القبطية، وده اللي فرق شامبليون عن كل العلماء اللي قبله. كمان لما استطاع انه يترجم بعض النصوص اللي مع الحجر للغة القبطية ويطابق النص بتاعها مع اغلب الدلالات الصوتية اللي هو استنتجها، نجح في قراية بعض الكلمات من الخط الهيروغليفي، وكمان استنتج مزيد من العلامات الصوتية الجديدة اللي بالتالي ساعدته على قراية ومطابقة مزيد من الكلمات الهيروغليفي على الترجمة القبطية اللي هو ترجمها للنص. في يوم تاني لما كان بيتفرج على بعض الصور للمسلات اللي عليها خراطيش لملوك مصر القديمة، لقي نفسه قادر على قراية اسم رمسيس وتحتمس، وهنا أصابته حالة من السعادة تحولت لغيبوبة. لما فاق لقى نفسه أصيب بحمى غريبة وقعد يخطرف بأسماء الملوك المصريين اللي قراهم من على صور المسلات. ولما خف جمع شتاته وكتب مقالة مفصلة بالنتيجة اللي وصل لها، طلب يعرضها في أكاديمية باريس قدام أكتر من 50 عالم وأستاذ جامعة. عرض شامبليون اكتشافه في 27 سبتمبر عام 1822. منحته أكاديمية باريس لقب أستاذ وأنشأوا مادة باسمه سموها إيجيبتولوجي أو علم المصريات. ومن هنا بدأ شامبليون يشتغل في أول قاموس للغة القبطية والمصرية القديمة أو الهيروغليفية، وطبعهم باسمه ونشرهم في فرنسا عام 1835. ولما اتنشرت أبحاث شامبليون في نفس السنة اللي هو نشر فيها في أكاديمية باريس، احتج العالم الإنجليزي توماس يانج طالب شامبليون إن هو يقتسم معاه شرف الاكتشاف الهام، لأن أبحاثه هو كمان اللي هو عملها اعتمد عليها شامبليون. رفض شامبليون إن هو يشركه معاه، تحيز له كل العلماء الفرنسيين، في حين رفض العلماء الإنجليز نسبة الاكتشاف بالكامل لشامبليون، وأكدوا على جهود توماس يانج اللي لولاها ما كانش شامبليون عرف اللي هو عرفه. تحول الموضوع إلى نزاع قومي سياسي بين شعبين ما زال آثاره موجودة لغاية النهاردة. زار شامبليون مصر عام 1828 وزار معابد في الصعيد، وهناك شاف الحاجات اللي درسها على الورق قدام عينيه على الطبيعة. قدر يتأكد من صحة اللي توصل إليه وهو في فرنسا. بنظرة واحدة قدر إن هو يصنف العصور والأزمنة اللي اتبنت فيها المباني والمسلات دي في طيبة ومنفيس. كمان عمل شوية اكتشافات أثرية من ضمنها معبدين ومقبرة في ميت رهينة. في سقارة قدر إن هو يقرأ الاسم الملكي أوناس ويحدد عصره في التاريخ المصري. وفي ليلة من الليالي الجميلة على ضوء القمر زار معبد دندرة الجميل، واللي عرف كل تفاصيله من الصور والرسومات. قدر يبرهن كمان على إن المعبد ده ما اتبناش علشان إيزيس زي ما كان علماء الحملة الفرنسية فاكرين أيامها، لكن عشان حتحور إلهة الحب الجميلة.
وفي عام 1832 توفى العالم شامبليون عن 41 سنة بعد ما فتح باب كبير لدراسة اللغة المصرية القديمة. بدأ العلماء من بعده في استكمال دراسة التاريخ المصري واكتشاف المزيد من الآثار الفرعونية. تم تكريم شامبليون بدفنه تحت نصب تذكاري على هيئة مسلة مصرية اتعملت من الحجر الرملي. اتسمت باسمه شوارع كتير وميادين كتير في فرنسا ومصر. تم عمل ساحة في مدينة فيجياك مسقط رأس شامبليون فيها نموذج كبير من حجر رشيد تخليدا لذكراه، بعد ما قدم للبشرية خدمة كبيرة لأقصى الحدود فتحت المجال لتقدم علم المصريات والتعرف على تاريخ مصر الحقيقي. خلال ال10 سنين الأخيرة انتشرت على الميديا في مصر وبعض الدول العربية معلومات عن العالم ابن وحشية النبطي، واللي توصل لحل بعض الدلالات الصوتية للغة المصرية القديمة. بينشروا كمان بعض صفحات من كتابه شوق المستهام في معرفة رموز الأقلام، واللي قالوا إن نشره مستشرق نمساوي عام 1806 وكان شامبليون معتمد عليه في اكتشافه الأخير اللي قدمه قصاد أكاديمية باريس. طيب، بنظرة واحدة للعلامات دي اللي كتبها ابن وحشية هتلاقي فيها دلالات صوتية غلط. يعني مثلا دي مش ألف ودي مش يه. أما بقى العلامة دي بالثلاث شروط اللي تحتها دول واللي بتعني الجمع في اللغة المصرية القديمة فمش حرف خالص، وطبعا مش قاف. إلى جانب إنه ابن وحشية ما قالش إن في بعض علامات بيبقى لها قيم صوتية من أكتر من حرف، يعني كان بيتعامل معاها على إنها أبجدية، كل رمز بيدل على حرف، وخليك ماشي بقى بالترتيب مع العلامات دي علشان تعرف الحقيقة بنفسك. طب امال اللي كتبه ابن وحشية ده يعتبر ايه بالظبط؟ باختصار هو ليه كتب تانية في الكيمياء والسحر. في كتابه اللي قلنا عليه اتكلم ابن وحشية عن 89 لغة قديمة منها اللغة المصرية، وزيه زي ناس كتير وقتها كان بيعتقد ابن وحشية ان العلامات الهيروغليفية دي لها دلالة سحرية وقوة، لو انت اتعرفت عليها هتعرف كتير من المعارف والعلوم المستخبية، زي مثلا في الكيمياء ازاي تحول التراب لذهب وهكذا. اتكلمنا في الموضوع ده بالتفصيل في حلقة قبل كده، رابط الحلقة هيظهر فوق دلوقتي. كمان جهود ابن وحشية مش هي الوحيدة من العلماء العرب اللي ادعوا قدرتهم على قراية النصوص المصرية القديمة. في كمان ذنون المصري واللي قالوا عليه انه كان بيقرأ النصوص الهيروغليفي، بس هو نفسه ما كتبش اي حاجة عن الموضوع ده ولا قال لنا كان بيقراها ازاي. لو كان بيعرف فعلا كان كتب اللي هو يعرفه زي ما عمل ابن وحشية. كمان أثناء زيارة الخليفة العباسي المأمون لمصر في القرن التاسع الميلادي، لما زار الهرم الأكبر أعجب بيه جدا وسأل عن معنى بعض النصوص اللغة المصرية اللي مكتوب عليه. تقدم أحد العلماء المصريين وكان اسمه أيوب بن مسلمة، قال للمأمون إن هو قادر على قراية النصوص دي، شرح له كل اللي هو سأل عليه. طبعا أعجب بيه المأمون جدا ومنحه مبلغ كبير من المال كنوع من المكافأة. الغريب برضو ان مفيش اي مرجع لابن مسلمة ده او لغيره بيقول ازاي هو كان بيقرأ النصوص المصرية، طبعا في ظل ان مفيش اي حد من المحيطين بالمأمون بيفهم اللغة دي. لو اي حد اتقدم بثقة وترجم للمأمون اي نص يطلبه وقال له اي حاجة، محدش هيقدر يقول له انت غلط او صح، انت بس مطلوب منك انك تتكلم بثقة. كل الناس هتعجب بيك وتصدقك وتديك فلوس كمان. وايا كان احنا مش بنطعن في العلماء المسلمين طبعا ولا بنقلل من جهودهم، احنا بس بنقول انه حتى لو كان في عدد منهم او بعضهم له جهود في قراية نصوص اللغة المصرية القديمة، مع الاسف الجهود دي ما اثمرتش عن علم تقدر الاجيال اللي بعدهم انها تعتمد عليه. لكن كان اول من يعمل كده هو العالم الفرنسي شامبليون مستعينا بجهود العالم الانجليزي توماس يانج، علشان ما يزعلش. في الحلقة اللي جاية إن شاء الله عايزين ناخد فكرة بسيطة عن اللغة المصرية القديمة زي ما شرحها شامبليون قدام علماء أكاديمية باريس. اللي عايز يتعلم هيروغليفي أو غيره إحنا طبعا مش هنقدر نعمل كده، في جهات تانية متخصصة هي تقدر تعمل كده أكتر مننا. إحنا بس هنديك فكرة بسيطة عن اللغة ونصحح بعض المعلومات اللي عندك. تابعونا. لو عجبتك الحلقة وأضافت إلى معلوماتك التاريخية ما تنساش تتابع قناتنا وتفعل التنبيهات علشان يوصلك كل جديد. تابع كمان حساباتنا على مواقع التواصل الاجتماعي واللي هتلاقوا لينكاتها تحت في الديسكريبشن. بنرحب دايما بكل مناقشاتكم وآرائكم ونستمتع بالرد عليها. استنونا في الحلقة الجاية علشان ناخد فكرة عن اللغة المصرية القديمة. وقال الراوي.